بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحرار نوفمبر العظيم وأحرار كل العالم لا أستثني أحدا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلطات الجزائرية توجه انذارا أخيرا لفرنسا 24 فرنسا 24 ولا ستغلق مكاتبها وتطردها من الجزائر. ماذا يحدث بين الإعلام الفرنسي والدولة الجزائرية، ولماذا يستهدف الإعلام الفرنسي الدولة الجزائرية وخاصة وبخاصة الجيش الوطني الشعبي الجزائري؟ لكن قبل ما أدخل في هذا الإنذار الأخير أعذروني، ابتعدت قليل. وصلتني رسائل منكم، ثم أرسل عبر الفيسبوك عبر تويتر، لأنه موجودة ثم حتى بالإيميلات إلى آخره. أين أنت؟ لماذا الغيبة؟ أخذت مسافة، وهذه مش أول مرة في قناتي هذه أني في بعض الأحيان أخذ أسبوع، 10 أيام، 4 أيام، أسبوعين حتى أرتاح من الأخبار اليومية، لأني أنا وطني، ابن عائلة وطنية، وأتأثر باللي تكون عالم سياسة وأعصابك من حديد وعقلاني، في النهاية أتأثر. يعني يوميا تشاهد الأخبار وتشوف أخبار فرنسية والإنجليزية والعربية وبرامج وتحليلات وكالات الأنباء، وتقرأ الصحف العالمية، وكلها للأسف كلها تبين الأمة في أزمة كبيرة جدا. شوفوا اليمن ماذا يحدث فيه، شوفوا ليبيا ماذا يحدث فيها، قسمة لأكثر من ليبيا، شوفوا سوريا، شوفوا العراق، شوفوا الفوضى السياسية الموجودة في تونس. فعلى الأقل نحمي الجزائر من التدخلات الخارجية المتواصلة. المهم، يعني في بعض الأحيان أخذ مسافة، ابتعد بصراحة، يعني أتوقف عن متابعة الأخبار وأهتم أكثر بالفلسفة، بالفكر، بالكتب، السينما. أنا عاشق سينما فعلا، خاصة الأفلام الجيدة. أبتعد عن الأخبار، وهي أخبار سيئة، وكما قلت في بعض الأحيان تصيبني بمرض بدون أن أشعر، بنوع من الإحباط بدون أن أشعر، لأنها أخبار سلبية وأخبار تمس أمتي، تمسني مباشرة. راهو يحدث في العراق أنا يمسني، يتألم مباشرة. الوالد في غزو العراق 2003 الله يذكره بالخير، يعني كلمني الرجل يكاد يبكي من غزو العراق، تأثر. نقول له هو في تونس وش الدخل؟ نعم، ابن عائلة تتأثر، والأخبار للأسف سلبية كثيرة جدا في الوطن العربي، لأنه مستهدف. وهذا ليس السر ولا نظرية من نظريات المؤامرة، وإنما وقائع قدمتها بالحجة وبالدليل، والرجعية العربية والديمقراطية، وجماعة طال عمرك، وجماعة فلان والفلتان والفلان. هاك تشوفوا شارين الصحفيين وشارين كتاب صحفيين عرب وجانب، ناس بايعة ذممها، بايعة على نفسها، وأنا أحاربهم معكم طبعا بكاميرا $200 داخل على جبل بقادوم كما قال لي صديق تونسي. نرجع لموضوعنا، وعذرا على فتح القوسين. توجيه آخر انذار لفرنسا 24. طيب، واضح أنه ثم حملة إعلامية كبيرة جدا من الإعلام الفرنسي، لا أقول حتى ضد الجزائر، لكن يستهدف الجيش الوطني الشعبي الجزائري. وهذه أكثر من وتبني شعار مدنية ماشي عسكرية، وتدخل عسكري في السياسة قلتها في أكثر من حلقة. أول شيء، الإعلام الفرنسي هو جزء من المنظومة الأمنية المخابراتية الفرنسية، وحقق الحق مثل بقية الإعلام الغربي والشرقي، وكل إعلام في العالم هو جزء من المنظومة الأمنية المخابراتية. والصحفي لا يكون صحفي إلا إذا وافقت عليه أجهزة المخابرات وعاينته وتعاملت معه. نتحدث عن الصحافة الغربية التي تدعي الحرية والديمقراطية، وهي تكذب، وكرر تكذب، لا حرية ولا ديمقراطية. وأتحدث من تجربة خاصة عشتها، خاصة مع الإعلام الفرنسي وباللغة الفرنسية. المهم، ثم اتجاه، ثم حملة. إذن الدولة الفرنسية، المخابرات الفرنسية تستهدف الجزائر. هذا هو ترجمة الهجمة الإعلامية الفرنسية على الجزائر. واعتقد أن لا نعطي دروس، يعني أعتقد الدولة الجزائرية ومخابراتها ذكية جدا، وتعرفوا أنه وراء الحملة الإعلامية ثم يقف من يقف، وأن المسألة
غير مستهدفة. وقلت أكثر مرة استهداف الجيش الوطني الشعب الجزائري بالذات، لأنه لا يشتري لا طائرة رافال، لا يشتري الميراج، لا يشتري دبابات لوكليرك، السلاح الفرنسي خردة لا يشتري، هو أغلى سلاح في العالم لا يشتري. وحافظ على علاقاته الاستراتيجية مع روسيا ورئيس الاتحاد السوفيتي، ويشتري ميويغ والسخوي 57 دخلت على الخط، وكانت تسلم الأس 400. وهذا كله يجعل الدولة الفرنسية وجدت مخابراتها تهيج على شيء اسمه جيش وطني شعبي جزائري. خليني قبل حتى ما ندخل التفاصيل، من بعد نعلق بعد ما نحكي على تفاصيل الانذار اللي قامت به الجزائر على أسطورة حرية الصحافة في فرنسا وفي الغرب بشكل عام، ثم الحلول يجب على الدولة الجزائرية وعلى الصحفيين الجزائريين أن يمارسوا الاستغراب بشكل عام، والعلوم الفرنسيات بشكل خاص، لا فرانسولوجي، تولي فرنسولوج، تولي متخصص في فرنسا وتستدعوا القمصان الصفر ونشوفوا النموذج الروسي شو عملوا الروس مع ارتي فرانس وكيف فعلا فتحوا عليهم باب جهنم يعني في قلب باريس بحكاية الإعلام وحرية التعبير. خلينا نمشوا الساعة للإنذار الأخير للدولة الجزائرية. كشفت وزارة الاتصال يوم السبت يعني البارح في بيان لها عن توجيه إنذار أخير لقناة التلفزيون الفرنسية فرانس 24 قبل السحب النهائي للاعتماد بسبب تحيز صارخ في تغطيتها لمسيرات يوم الجمعة. أو فرانس 24 و تي في 5 وفرانس 2 وغيره ما يغطوش جيلي جون، السترة الصفراء هذيك يغوموها. يلزم نبحثوا عن القنوات الروسية أختي فرانس وغيرها حتى نشوفوا ماذا يحدث في باريس وفي فرنسا. ما يغطوهاش وما يحموا أنفسهم طبعا، لكن الحرية والديمقراطية في الجزائر. وتتبعهم طبعا قنوات تاعك تداوي بول البعير وطاعة الأمير وشرب بول البعير وطاعة الأمير ورضاع الكبير، تعرفوهم جماعة، تعرفوا آل سعود والثاني وقنوات محرية التعبير ونيكول وإلى آخره، يعني كلهم مستهدفين لو يسموهم العسكر. هم العسكر. جاء في بيان الوزارة إن تحيز فرنسا 24 في تغطية مسيرات الجمعة صارخ من خلال الذهاب دون رادع إلى استعمال الصور من الأرشيف. جابوا لهم صور قديمة بتاعت 2019 وحطوها لمساعدة البقايا المناهضة للوطنية المشكلة من منظمات الرجعية، يعني رجعية المقصود بها أو انفصالية. الرجعية المقصود بها ربما بقايا الفيس، أو انفصالية المقصود بها الماك أعتقد ذات امتدادات دولية اللي عندها ارتباطات استخباراتية دولية. وأوضح ذات المصدر أن وزير الاتصال الناطق الرسمي باسم الحكومة البروفيسور أستاذ جامي عمار بالحمر استدعى مكتب فرنسا 24 المعتمد بالجزائر لتحذيره مما يبدو أنه نشاط تخريبي ينجلي في ممارسات غير مهنية معادية لبلاده. وتمت الإشارة إلى أن حراك 22 فيفري الذي رسمه رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يوما وطنيا للأخوة والتلاحم بين الشعب وجيشه من أجل الديمقراطية. الشعار ما كان شعب جيش خوا توا ولت مدنية مش عسكرية. كيفاش تقلب الشعار من جيش الشعب خوا إلى مدنية مش عسكرية من أجل الديمقراطية. توج برئاسيات 12 ديسمبر 2019 وكل ما أتى خاضع لمنطق مغاير تماما. واعتبرت وزارة الاتصال أن التكالب لاحظوا راهو الوزارة لما تعمل بيان كل كلمة راهو بحسابها، الفاصل بحسابه، لأنه يراجع عشرات المرات. وأنا أعتقد حتى ربما الرئيس عبد المجيد تبون وصلته نسخة يعني وافق على البيان. واعتبرت أن التكالب الإعلامي لفرنسا 24 وتلاعبها يتم عن سوء نية وجنوح مفرط للسلبية والافتراء، مضيفا أنه يتجلى اليوم بما لا يدعو مجالا للشك أن هذا الفعل إنما هدفه تغليط الرأي العام وتشويه سمعة الجزائر لفائدة بلد مجاور. أحكي على المغرب، ديما ما يذكرش المغرب، بلد مجاور مباشرة المغرب، لفائدة بلد مجاور، حيث أن حركة شعبية قائمة هناك منذ سنين دون أن تحظى بأي اهتمام من طرف نفس وسيلة الإعلام الفرنسي. يحكي على الأحداث الحسيمة والريف ومشاكل المظاهرات اللي وقعت في المغرب الأقصى، وذلك بالرغم من الأحكام القضائية الثقيلة الصادرة ضد
منشطيه، تو يحكي على المغرب. وأبرزت وزارة الاتصال أن خط تحرير القناة قائم على شعارات معادية لبلدنا استقلاله وسيادته ومصالحه الأمنية وجيشه الوطني الشعبي، ومن ثم هناك إصرار مهما كلف الأمر عن إثارة تقلبات مفبركة مضادة للثورة بإعاز من منظمات غير حكومية ذات صيت في باريس وغيرها من العواصم الأوروبية، موضحة أن أنذارا أخيرا قبل سحب الاعتماد نهائيا قد وجه لفرانس 24. مش فرانس 24 تعرفوا تي في 5 وبرامجها حول الحراك ولا 5 يعني لا 5 الفرنسية أيضا عملت رابورتاج كله مدروس استخباراتيا، ضباط دي جي اس او يشرفوا عليه كما أشرفوا على كتابين خرجوا في التسعينات من يقتل من وإلى آخره، كله مرتب. طيب هذا رد سحب الاعتماد وطرد المكتب. أنا والله أقترح شيء آخر للجيش الوطني الشعبي والرئيس عبد المجيد تبون والبروفيسور بالحيمر والإعلام الجزائري والصحافة الجزائرية، هو ممارسة الاستغراب وإلى فرنسولوجي يعني التخصص في فرنسا. طيب ما عندكم قناة الجيري باللغة الفرنسية وخرجت فيها أكثر من مرة، افتحوا ملف السترات الصفراء اللي ماكرون تسبب بكورونا وحب يعني يقضي عليه. افتحوا ملف كيف تعذب الشرطة الفرنسية أبناء المهاجرين وممارسة العنصرية من قبل البوليس الفرنسي. افتحوا ملف هل أن الصحافة الفرنسية حرة أم صحافة بوليسية تتحكم فيها المخابرات. افتحوا ملف القمصان الصفراء سيأتوكم فرنسيين وسادة جامعين ضربوهم دمدموهم وحطموا لهم الفك بتاعهم وشفايفهم وأسنانهم يحكوا لكم عن ماذا تعني الدولة البوليسية المخابراتية الفرنسية. افتحوا ملفات. أفضل طريقة للدفاع هي الهجوم. راهو زايد أنك تبقى دائما تدافع تخسر. هاجم. أفضل طريقة للدفاع هي الهجوم. يقول لك كارل فون كلاوزفيست هذه هي الاستراتيجية. ماذا فعل الروس والله ما فلاديمير بوتين خريج شنو؟ فلاديمير بوتين خريج الكي جي بي، هو جا من الكي جي بي وجا مجموعة الكي جي بي، وروسيا خرجها من الحضيض طلعها أصبحت قوة عالمية غيرت موازين القوى في سوريا، وشوفوا ماذا فعلت في سوريا وليبيا، أصبحت قوة أو عادت استعادت قوتها وهيبتها في العالم بفضل بوتين. شو عمل لنا بوتين؟ تحبوا حرية التعبير؟ مش مشكل، نعمل لكم راشيا توداي روسيا اليوم بالانجليزيه، واختي فرانس بالفرنسويه، والاخرى بالاسبانيه باللغات الاوروبيه. اختي فرانس هذه انا ديما نخرج فيها بالاعلام الفرنسي بعد ما جاء امر من المخابرات الفرنسيه انه اضع في القائمه السوداء بلاك ليستي. دخلت في القائمه السوداء، يعني فجاه واحد غطى على زر كلهم مع بعضهم، يعني على بعضهم. كانت تي في 5 وكانت لو فيغارو يجي 5 حوارات والاكسبيرينس ولا بوا ولوبسيف كانت نوفيل اوبسيرفاتور. ما تصوروش على بالك، ما عندي في البلوج هذيك تلقوا كل الحوارات مع الاعلام الفرنسي. لكن يجي امر من ضابط مخابرات غياد سيداوي بلاك ليست اللي دون لا ليست نوار، شطب عليه. هذا لا يخدم مصالحنا، هذا وطني والعياذ بالله، وطني قال والعياذ بالله. اذا شو عملوا لهم الروس؟ جاء لهم مثلا على سبيل المثال كامريكا وبريطانيا حل لهم مكتب راشيا توداي في امريكا ومكتب في لندن، واشتهرت القناة ولوا حتى شو عملوا الامريكان والانجليزي يغلقوا في الحسابات المصرفية للقناة. اصبحت القناة ما عندهاش الحق يكون حساب مصرفي. في فرنسا نفس الشيء، عملوا اختي فرانس، جابوا صحفيين فرنسيين لكن حقق الحق فتحوا الباب على مصراعي، لان المروس عارفين للفرنسيين من اصل مغاربي، تلقى التوانسه والجزائريين والمغاربه قد ثم حتى كم مصري ولبناني يشتغلوا في اختي فرانس، وتصوروا مذيعات وعربيات ومغاربيات يعني من المغرب العربي الكبير مقدمات في اختي فرانس. وشدت اختي فرانس اللي جيلي جون جاتها من السماء صباح وعشيه، جيلي جون القمصان الصفراء، وتواكب في مظاهرات ومستدعي في قاداتهم. وهو تصوروا الإليزي ما يستقبلش اختي فرانس، يقول لهم فونيت با دي جورناليزم، انتم ما يعطيهمش حتى لاكريداسيون باش يدخلوا الإليزي والندوات الصحفيه تاع ماكرون. قال لهم انتم فونيت با دي جورناليست. ما شنو حبيبي؟ جورناليست هو اللي يطبل لك، جورناليست هو المسيطر عليه جهاز مخابراتك فقط. الصحافي المسيطر عليه جهاز مخابراتك عنده مصداقيه، والمسيطر مش مسيطر عليه جهاز مخابراتك لا تعتبره اعلام. الروس فهموا اللعبه الاعلاميه، والله برافو.
عندهم سبوتنيك يجيب 30 لغه، مره عملوا لي حوار ترجم 15 لغه. عندهم سبوتنيك كانت اذاعه وتو هاي سيت انترنت باذاعه تشوفوها بلغات مختلفه، كل لغات ما فيها العربيه، وشدوا بالعربيه روسيا اليوم، وبالرغم روسيا اليوم عندي تحفظات عليها، دخلت بقوه. وملي جابوا لها هاك المشعوذ الدرويش هذاك نتاع حرب بين الصواريخ بين الصين وامريكا، وكل مره ومصر مش تولي قوه سادسه وخامسه اقتصاديه، يعني الخرافات هذيك. ابو غزاله، طلال ابو غزاله والله مش عارف مع الشهاده هذه من الدروشه نتاعها. الفرنسيه ماذا بحالهم، خاصة في جيلي جون. ار تي فرانس عرت فرنسا تماما، ولا الشعب الفرنسي يشاهد في القناة ويتبع فيها في الفيسبوك، والفيسبوك اصلا ولا هو تويتر يحاصروا فيها. انا نخرج في ار تي فرانس كي ننزل في التويتر يقول لك هذه سي ان ميديا بارتنون ان ايتا روس، هذه وسيله اعلام تتبع الدولة الروسية. هي حبيبي شنو المشكلة؟ انتم وسائلكم اعلام تتبع من؟ تتبع مردوخ. ما كلها تتبع دول، كلها تتبع اجهزة مخابرات، كل وسائل اعلامية تشرف على اجهزة مخابرات، يعني اللعبة واضحة. فالمهم الروس لقنوا الدرس للفرنسيس في حرية التعبير، للانجليز والامريكان في حرية التعبير، وباللغة الاسبانية ما ينجموا حد في الاعلام يمشوا لهم بلغتهم وبجزء من صحفيهم وحتى صحفيين العرب ويفتحوا عليهم باب جهنم. يعني توا فهمتنا. لا، القضية الأساسية في فرنسا هي جيلي جون، مش الحراك في الجزائر. فشفتوا لو وانا عملت اكثر من الوطن والليبرتي وكانال بلوس وكل اسمه الاذاعه ولا تغوا توازيام شان راديو نتاع باللغه الفرنسيه، كل ناطق باللغه الفرنسيه يا سيدي يجيبوا قاده المغضوب عنهم، قاده وما يخرجوش وسائل الاعلام الفرنسيه، قادة الحراك في فرنسا، قادة القمصان الصفراء، حتى يحكوا لكم على التعذيب. عملوا رابورتاجات في فرنسا بالكاميرا، صور كيف يتم التعذيب المهاجرين وابنائهم، بل حتى من الشعب الفرنسي كيف يتعامل البوليس بوحشية عن الصحافة بلغتهم بالفرنسية. فككم تفكيك، فتمارس انت اعظم استراتيجية الكالفان كلاوزيست، ان افضل طريقة للدفاع هي الهجوم، تهجم. من بعد ما تحتاج انك تنظر او تضغط او تندد، ما تحتاج شيء، ما يلعبها. قالوا حرية تعبير وحرية صحافة، العب كيما ميرقطر ينشف الديمقراطية والحرية. فهمتنا شكون اللي من يصدق انه قناة الجزيرة تنشف الديمقراطية والحرية، وبعد اكتشفنا ان قناة تديرها وكالة المخابرات المركزية الامريكية، وكان وضح خنفر. هذا وثائق ويكيليكس مش كلامي، انا ذكرته في كتبي. كل صباح يشرب قهوه مع مسؤول السي اي ويعطيه الاوامر، افعل كذا افعل كذا، جيب هذا ما تجيبش هذا، هذه الاجنده نتاعك. ما ينشف الديمقراطيه. امير قطر هذه خلينا نذكر، ثم ما يعرفش القصه عاد الديمقراطيه ونختموا الحلقه هذه. عاد سيدي هذا امير قطر حمد القديم، هذاك حمد بن خليفه الثاني، راح لموريتانيا ايامات الجنرال محمد عبد العزيز، عمل له تابيروج السجاد الأحمر، واستقبلوا في القصر الجمهوري وحتى شوية قروض بنح مساعدات، جامع هنا، مصنع هناك إلى آخره. أمير قطر ذاك في هوجة ما يسمى بالعربي منفوخ كثير، قال له هالحين نعطوكم قروض ومنح بس بشرط. قال له محمد عبد العزيز تفضل اشرط. قالوا تطبقون الديمقراطية، تطبقون الديمقراطية نعطيكم قروض منح، ما تطبقون ما تسوون الديمقراطية ما نعطيكم قروض ومنح. يقول شميل قطر خاطر ثم بند في حقوق الإنسان في الاتحاد الأوروبي يربط مساعدات بحقوق الإنسان والحرية والديمقراطية، كانوا يساعدوا فيه ضد زيد العابدين بن علي. عاد عمر ورملوا تو في السجن، عنده مشاكل لانه تبقى موريتانيا فيها ديمقراطيه وصحافه وبلاد مليون شاعر وانتخابات وخرج واحد. فقال له وانت عندك ديمقراطيه في قطر، ثم برلمان، ثم ديمقراطيه في قطر اللي تشترط فيها علي مقابل المساعدات والمنح، اخرج برا طرده وشرع طرد. فمن حتى اللي خلطت على القناة مش من الأول
لانه كل 6 7 شهور لازم نذكر شو حكايه قصه الديمقراطيه هذه. فقناه جزيره كيف الحريه والديمقراطيه سيدي سيدي وانت، ونحن قناه الراي والراي الاخر. يا حبيبي الشاعر محمد الضيف العجمي قال لهم، عمل قصيده ياسمين تنويه بالثوره التونسيه، قال لهم واه عقبال البلد اللي جاهل حاكمها، جاهل، شوفوا ايش اختاروا، جاهل حاكمها ويحسب ان العز بالقوات الامريكيه، وكل عز والفخر ذاك قاعده العديد بالسليل. انا راضي محتل. ما نحكيش على سكاي نيوز عربيه بتاع الامارات، وما نحكيش على قناه العربيه ذيك، السعوديين وقبائل العربيه الاصيله يسموها العبريه، هي العربيه يسموها العبريه. انا مع باللبنانيات المسيحيات نيكول ومش عارف شنو الى اخره. المهم حتى تعرفوا لعبة الإعلام يا أخوة في الجزائر، أرجوكم حان الأوان لفتح ملف الاستغراب ولفتح ملف فرنسا، فتح ملف فرنسا بشكل ديمقراطي. تفتحوا المجال، افتحوا ذراعيكم واعطوا مساحة حرية ومساحة نقاش للفرنسيين المضطهدين المقموعين بوليسيا المحاصرين إعلاميا، واللي ما يسمع بهم حد يموتوا هكا، لا يسمع بهم حد. انتم كما عملت روسيا اليوم ارتي فرانس فتحت لهم المجال، ايضا انتم افتحوا لهم المجال، والله خير من 1000 تنديد و1000 انذار وغيره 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 حتى تنكشف الاوراق. انت تمارس علي في الديمقراطيه، انا نمارس عليك في الديمقراطيه يا سيدي. ياي ديمقراطيتك خير من ديمقراطيتي. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله